كملوا مع السؤال كي 15. Les coordonnées du point M, l'intersection de la droite FD et le plan IJK. الوغ حسب الاسئله السابقه عطاونا واحد دونك تمثيل بارامتري ديال المستقيم اف دي، وفي السؤال اللي قبل كيو 14 عطاونا دونك المعادله ديكارتيه ديال اي جي كا ولا لقينا احنا نيت. دونك شنو بيبقى لنا؟ بيبقى لنا نحلو نعوضو هاد اكس ويكغيك ونلقاو تي المناسب. دونك الا عوضنا غنلقاو موان تي دونك بلاصه اكس موان تي موان 1 دونك عوضنا يكغيك موان تي موان 1 دومي est égal à 0. Donc غادي نسامبليفيو موان تي موان تي موان تي هي موان 3 تي، وهنايا موان 1 موان هي موان 3 دومي بتمشي ليه بتولي 3 دومي. دونك بنسامبليفيو باردون بار 3. دونك تي بتكون هي موان 1 دومي. دونك سوسي امبليك دونك غادي نرجعو نعوضو هنايا. دونك اكس بتكون هي 1 دومي، y est égal donc 1 moins 1 demi هي 1 demi، و z égale 1 demi. donc لو بوان دانترسيكسيون ام هو ان دومي ان دومي ان دومي اللي هو الجواب ا. الجواب الصحيح، والاجوبه الاخرى الاجوبه خاطئه. ندوز السؤال الاخير في هاد الهندسه الفضائيه. لو تريونغل اي جي كا ايت ايكويلاتيرال ريكتانغل ريكتانغل اون كا ريكتانغل اون جي. الوغ هنايا الحاجه اللي عندنا هي عندنا الاحداثيات بطبيعه الحال غنخدموا بالاناليتيك. دونك التحليليه ديال الهندسه الفضائيه غادي نحسبوا دونك لي ديستونس ديال اي جي اي كا و جي كا ونشوفوا. الوغ بيان سور اول حاجه دونك غادي نحسبوا دونك لا ديستونس اي جي تساوي لا راسين كاري ديال اش دونك اي جي. دونك الا درنا الفرق 1 demi moins 0 donc عطينا 1 quart plus 1 quart plus 1. voilà. donc 1 il y a 4 sur 4 bien sûr. 4 5 6 6 على 4 donc racine de 6 sur 2. Voilà, c'est racine de 6 sur 2 effectivement. Au IK t'as la même chose, racine donc IK donc 1 quart plus 1 quart plus 0. 1 quart plus 1 quart il y a 1 demi. 1 demi donc votre connaît racine de 1 demi donc votre racine de 2 sur 2. بقى لينا دونك غادي نهبط شويه هاد لي كوردوني هادو. هاد لي كوردوني راه ممكن تشوفوا الفيديو السابق راه تما فين لقيتهم. دونك اي باردون كا جي شوفوا لا ديستونس انتر كا اي جي. دونك غادي نخدموا بين كا اي جي. دونك 1 moins 0 1 carré هي 1 هنا 0 plus 1 donc c'est racine de 2. اول حاجه بعدا غادي ناليمينيو هاد لو كا ديال ايكويلاتيرال فو. داكور. تاني حاجه غادي نشوفوا هنا قالك ريكتانغل اون جي دونك غادي نشوفوا لي كاري. واش الا جمعنا لي كاري ديال شي جوج غيعطينا لوطر كاري. الوغ الا درنا شحال هي هادي او كاري؟ هادي كاري هي 6 sur 4. فوالا و 6 sur 4 هي 3 demi. الا رفعنا هادي او كاري بتعطينا 1 demi، ولا رفعنا هادي او كاري بتعطينا 2. كنلاحظوا بان الا جمعنا 3 على 2 مع 1 على 2 غتعطينا 2. هي 4 على 2 هي 2. فوالا وهذا هو دونك ولا جمعنا 1 demi مع 2 ما تعطيناش. دونك هذا هو لا سول بوسيبيليتي. دونك كنلاحظوا بان الا درنا اي جي كاري بلس اي كا كاري غنلقاو هي كا جي او كاري. d'accord. donc ij au carré plus ik au carré كتساوي kj au carré. alors هنا كنستنتجو دونك حسب مبارنة ديال فيثاغورس راه مباراة فيثاغورس كتبقى خدامة صالحة في دونك فوالا اي جي كا كتبقى خدامة في ليسباس ان لو ريكتانغل غيكون لو تريونغل غيكون ريكتانغل في اي. دونك ريكتانغل اون اي هو الجواب الصحيح. دونك هذا جواب غلط. Voilà. On désolé l'exercice 2 ديال je pense ديال dénombrement la probabilité. alors نكملوا مع التمرين ديال exercice 2 ديال probabilité. غادي نمسح باردون هاد لا بارتي هادي اللي استعملتها باش نجاوب على الاسئله السابقه باش تبقى ليا البلاصه. فوالا دونك ici دونك غادي نمسح هنايا. alors
كنظن بان هذا السؤال هذا راه ديجا صحيتو في واحد كان تحط قبل، يعني تحط لو ميم برانسيب، ولكن هنا عندنا اسئله مختلفين. Alors le QCM du concours ça comporte 20 questions bien sûr. donc ممكن توقفوا الفيديو ديروا بوز وتقراو على خاطركم. انا غادي نجاوب مباشره. Voilà, donc AN, l'événement AN, on va répondre au hasard. Alors, هنا غادي ندير واحد القضية، واحد الشيما، pardon. Le concours ديال donc كاين 20 questions. Donc من Q1 حتى من Q1 حتى ل Q20. Voilà. Chaque question عندنا 4 choix. Voilà, باش etc. باش نكونوا هاد لي شيما اللي كنديرو راه مهمين بزاف. الوغ من كيو واحد حتى كيو 20 وكل سؤال عنده دونك 4 ديال الاختيارات وجواب واحد هو اللي صحيح. فوالا غادي نرمزو ل ان و ريبوندر او هازار، يعني او هازار مثلا شي واحد جاي من بريباريش باغي غير يقمر على الله اكزاكتومون ان فوا كوريكتومون غادي يبدا يكوشي. داكور. الوغ السؤال الاول واحد الحاجه بينا نوطيوها، دونك هاد الرمز هذا ديال شتي هاد الرمز هذا ان بي دو كومبينيزون، هذا شنو هو السي بي من ان. فوالا ها هو كنديرو دونك العدد الكبير الفوق والعدد الصغير لتحت، هذا سي بي من ان. Alors, le nombre de grilles possibles, de grilles réponses. مثلا بغينا نعرفو شحال من غري ولا شحال من شبكه ممكن نشكل. مثلا كي نجي انا نقدر ندير مثلا نكرشي لا ريبونس الاولى في كيو 1، لا ريبونس الثانيه وهذا اكسيتيرا. الوغ انا غنستعمل مبدا التعداد. مبدا التعداد تيقول لي الوغ الا كان واحد الاختيار يتم عبر مراحل وكل مرحله تمر عبر واحد العدد من الامكانيات، دونك مثلا هنايا الاختيار ديال شبكه ولا اون غري كيمر على alors 20 étapes. D'accord? Alors chaque étape شحال فيها؟ donc chaque étape فيها 4 ديال les choix. Alors le nombre total غادي يكون le nombre de grilles شكون هو؟ غادي يكون هو 4 fois 4 fois 4 20 fois، c'est-à-dire 4 à la puissance 20. يعني الاختيار الاول كيتم ب4 ديال الامكانيات، الاختيار الثاني كيتم ب4 الامكانيات الى اخره، الاختيار الاخير كيتم ب4 الامكانيات. اذا هنا غنستعملوا مبدا الجداء كيعطينا 4 في 4 في 4 في 4 في 4 20 مره، دونك هي 24. اذا الجواب صحيح هو الجواب دي. فوالا هذا هو العدد ديال لي غري اللي ممكن نصاوبو. دوزو السؤال الموالي، لا probabilité de ne donner aucune réponse correcte. يعني نفترضوا باننا ما قدرنا نعطيو حتى ريبونس كوريكت. الوغ باش دونك كنعرفوا بان شاك كيستيون غتكون فيها وحده اللي فيها كوريكت وثلاثه ماشي كوريكت. داكوغ. دونك لا probabilité ديال A0 دابور عندنا ليكوي probabilité بيان سور باسكو يعني شاك كيستيون نفترضوا بان لان قال لك او هازار، ستادير نفترضوا بان ما عرفناش مسبقا اي سؤال دونك اي جواب هو اللي صحيح. دونك هنا نقدروا نخدموا بليكوي probabilité. donc la probabilité de A0 لتحت donc on va diviser sur le nombre de grilles total. هنا غنشوفوا le nombre de grilles اللي ما فيهم حتى جواب صحيح qu'on peut former. alors باش نشكلوا هاد لي غري يفو هنا غادي نحاولوا غادي نبدلوا هاد 4، ما يبقاوش عندنا 4 اختيارات. غيولي عندنا مثلا في لا كيستيون غيكون عندنا هي 3 الاختيارات اللي هما الاختيارات الخاطئه. دونك غادي نحيدوا داك الاختيار الصحيح ما نختاروهش. لا ميم شوز بور لوتر، لا ميم شوز باردون حتى لو ديرني شوا. دونك غادي يبقاو لنا 3 الاختيارات. دونك عدد لي غري لو نومبر دو غري اللي ما فيهم حتى ريبونس كوريكت هو 3 أس 20. داكور. دونك لا probabilité هي 3 أس 20 على 4 أس 20 اللي هي الجواب A. فوالا. دوزو السؤال 19، la probabilité de donner exactement une bonne réponse correcte. Voilà. Donc في هذا السؤال هذا نفترض دونك غادي يكون عندنا
n réponses correctes. C'est-à-dire, donc, غادي ناخدو pardon غادي نعاود ناخد مثلا الورقة ديال لي ريبونس غادي نشكلها. Pardon. Voilà. Comme ça. Et à titre d'exemple, et باش تسهل هنا donc الفهم. دونك غادي نفترضوا عندنا لي كيستيون من Q1 حتى ل Q20 وعندنا هنايا 4 ديال الاختيارات في شاك كيستيون اكسيتيرا. دونك لا ديرنيير كيستيون حتى فيها 4 ديال الاختيارات اللي كيتعطاو. الوغ هنا يطلبوا لينا قال لك اسيدي بان ان ريبونس كوريكت. الوغ هنايا اول حاجه غادي نديرو هذوك لي ان ريبونس كوريكت ماشي بالضروره يقدروا يكونوا متابعين، يقدروا يكونوا يعني مشتتين في وسط هاد ال 20 كيستيون. دونك لا بروميير دي شوز دونك هنايا غادي ناخذوا لا probabilité de AN. Donc toujours on divise sur le nombre de grilles اللي هو le grille total اللي هو 4 à la puissance 20. هنايا نشوفوا le nombre de grilles اللي فيهم n réponse correcte. اول حاجه غادي نختاروا n emplacement parmi 20. فوالا هي سي ان من 20. دونك نختاروا n emplacement باش نبلاصيو دوك لي ريبونس كوريكت. هي واحد القضيه دونك غادي نستعملوا لي نوتاسيون ديالهم. غادي نديروا دونك لي كومبينيزون de 20 de n parmi 20. Voilà. Très bien. Donc supposons استفناهم donc les donc اش كنلاحظوا بان les n donc حتى ال qn هنايا pardon غادي نديرو هنا qn هادو ce sont des réponses les vraies. D'accord. وهنايا ce qui reste غيكونوا des réponses les fausses. D'accord. يعني من qn plus 1 حتى ال Q20 مثلا. انا هنا تنفترض مثلا بان دونك غادي يكونوا يعني ان امبلاسمون الاولين نفترضوا غادي يكونوا فغي ومن ان بلس 1 حتى ل 20 غيكونوا فوس. داكور. دونك شنو هي لا probabilité دونك هنايا بالنسبه للاولين باش يكونوا فغي c'est-à-dire on va choisir donc هنايا باش تكون لا ريبونس فغي تكون وحده دونك choisir une parmi une لان وحده اللي فغي. دونك بتكون هنايا 1 fois 1 fois 1 fois 1 هي 1 à la puissance n. بالنسبه لهادو لي فوس هادو لي فوس دونك غادي يكون il faut choisir une parmi 3 les fausses chaque fois يعني ولكن في le nombre de places qui reste. le nombre de places qui reste هو 20 moins n. d'accord. je فهمتوني يعني هانتوما كاين n question اللي غادي يكون فيها une réponse اللي vraie وكاينين 20 moins n question يعني دوك لي شاطو غادي نختاروا une réponse parmi 3 fausse. et comme ça حنا راك donc بلاصينا donc une réponse vraie ou le reste est faux. ou bien sûr en n'oublions pas que donc on a multiplié par le nombre de combinaisons de n parmi 20. علاش parce que هذا le choix انا هنايا واحد المساله راه في الحقيقه ما كانش عليا ندير هنايا فغي الاولين لان ماشي بالضروري يكونوا هاد لي فغي هما الاولين كامل الاولين ومن QN plus 1 حتى ل 20 يكونوا مستفين هكا ماشي بالضروره. دونك لا ريبونس اللي صحيحه اللي هي بي دونك هنايا تنقلبوا عليها هاد 1 à la puissance n bien sûr c'est 1 c'est 1 donc pardon نشوفوا في Q19 donc 3 à la puissance 20 moins 1 donc c'est la question c'est la réponse B. la réponse B est la réponse صحيحه. voilà هنايا faux وهنايا faux parce que هنايا donc 3 à la puissance n. de ce الأخير la probabilité de répondre au hasard au moins 6 fois correctement. même هنا au moins 6 fois correctement au moins 6 fois ça veut dire يعني على الأقل 6 المرات. ça veut dire غادي تكون هي la probabilité ديال A6 union A7 jusqu'à donc à 20. alors هنا نشوفوا واش هاد لي زيفينمون واش مستقلين على بعضياتهم. voilà donc AN donc répondre au hasard correctement n fois et cette fois donc ما يمكنش يكونوا donc جوج ديال au hasard exactement. alors juge ديال les événements
Donc, alors, quel que soit n appartenant à donc هنايا بين 0 et 20. لاحظوا معايا الطريقة اللي كتبت بها هذا المجال هذه ça veut dire des nombres entiers بين 0 et 20. إلا درنا مثلا an l'intersection ولا ناخذوا هنايا quel que soit ij. إلا درنا l'intersection ديال ai مع aj غنلقاو لونسومبل فيت. علاش؟ لأن هاد لي زو زيفينمون ميمكنش يتحققوا في نفس الوقت. علاش؟ لأن هنايا ان قالك ريبوندر او هازار اكزاكتومون. هاد لو مو هذا هو الفريق. يعني ما يمكنش نريبونديو اكزاكتومون لواحد لو نومبر وفي نفس الوقت نريبونديو اكزاكتومون لواحد لو نومبر واحد اخر. ما يمكنش. داكوغ. دونك هاد لا بروبابيليتي ديال هاد لا ريونيون بتكون هي غادي نجي هنايا هي لا سوم tout simplement ديال لي probabilités. دونك ديال هنايا غادي نديرو دونك ان هنا pardon on aura 6 donc de 6 allant de 6 jusqu'à 20. Donc il y a la somme de n égale à 6 تل 20 ديال هاد البروبابيليتي اللي لقيت يلا لقيت دابا. Voilà les combinaisons fois 3 à la puissance 20 moins n sur 4 à la puissance 20. Voilà donc elle dit il y a la réponse correcte. Donc فينا il y a de la réponse 20 3 20 4 à la puissance. Donc la réponse il y a صحيحة هي la réponse A. B المشكل اللي فيها هو n allant de 0 non تل 6. C المشكل اللي فيها هو هاد 20 non مشكل. و تل D فيها هاد المشكل هذا donc la réponse صحيحة هي la réponse A. Voilà comme vous voyez donc راه تيبان لي بأن في الحقيقة امتحان يعني ما غاديش نقول كان في المتناول ولكن الانسان اللي مبريباري واحد شوية واللي تبع النصائح والتوجيهات واللي كيخدم شوية عقلو يعني الامتحان ماشي شي بعيد على داكشي اللي قريتو اون كلاس. ونتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم.